اللي متقوبين باش نحط لهم sucre glace. نبداو التزيين. عندي هنا شوفوا صفايه، ها هي، نحط لها شوية sucre glace ونغربل عليهم، ما نكتروش. دوك هنا عندي la confiture، انا عندي المربى تاع المشماش وعندي la pâte arôme fraise، تمدلنا النكهة وتمدلنا اللون، و en même temps تخلي la confiture تاعنا تشد روحها. هكذا نخلطوها برك، راهي واحد الرائحة واش نقول لكم. دوكا نبداو نلصقوا les sablés تاعنا. ناخذوا وحده ماشي مثقوبه.